Ya men yuqallibu l-leyle ve'n-nehâr. Ya men halakaz-zulumâti ve'n-nûr. Ya men ce'ale'z-zille ve'l-harûr. Ya men sekhara'ş-şemse ve'l-kamer. Ya men halakal-mevte ve'l-hayâh. Ya men lehu'l-halku ve'l-emr. Ya men lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Ya men lem yekun lehu şerikun fil mulk. Ya men lem yekun lehu veliyyun minez zul. Ya men lehu'l havlu vel kuvve. Subhaneke ya la ilahe illa entel aman. El aman. Neccina minen nar. Ya men ya'lemu murade'l muridin. يا من يملك حوائج السائلين يا من يسمع أنين الوالهين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يرى ندم النادمين يا من يقبل عذر التائبين يا من لا يصلح عمل المفسدين يا من لا يضيع أجر المحسنين يا من لا يبعد عن قلوب العارفين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا دائم البقاء يا غافر الخطا يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا رافع السماء يا كاشف البلاء يا عظيم الثناء يا قديم السناء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا غفار يا ستار يا قهار يا جبار يا صبار يا رزاق يا فتاح يا علام يا وهاب يا تواب سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدناني يا من عصمني وكفاني يا من حفظني وكلاني يا من وفقني وهداني يا من أعزني وأغناني يا من أماتني وأحياني يا من آنسني وآواني سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من يحق الحق بكلماته يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من يحول بين المرء وقلبه يا من يقبل التوبة عن عباده يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه يا من السماوات مطويات بيمينه يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله يا من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان
الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا شفيع يا سميع يا رفيع يا منيع يا بديع يا سريع يا بشير يا نذير يا قدير يا مقتدر سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا حي قبل كل حي يا حي بعد كل حي يا حي الذي لا يشبهه شيء يا حي الذي ليس كمثله حي يا حي الذي لا يشاركه حي يا حي الذي لا يحتاج إلى حي يا حي الذي يميت كل حي يا حي الذي يرزق كل حي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي الذي لا يموت سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يطفى يا من له ثناء لا يحصى يا من له نعوت لا تغير يا من له نعم لا تعد يا من له ملك لا يزول يا من له جلال لا يكيف يا من له قضاء لا يرد يا من له صفات لا تبدل يا من له كمال لا يدرك سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو خير الناصرين يا من هو خير الفاصلين يا من هو خير الشاكرين يا من هو أعلم بالمفسدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا مبدئ يا معيد يا حفيظ يا محيط يا حميد يا مجيد يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من هو أحد بلا ضد يا من هو فرد بلا ند يا من هو صمد بلا عيب يا من هو وتر بلا شفع يا من هو رب بلا وزير يا من هو غني بلا فقر يا من هو سلطان بلا عزل يا من هو مليك بلا عجز يا من هو موجود بلا مثل سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من هو ذكره شرف للذاكرين يا من هو شكره فوز للشاكرين يا من هو حمده فخر للحامدين يا من هو طاعته نجاة للمطيعين يا من هو بابه مفتوح للطالبين يا من هو سبيله واضح للمؤمنين يا من هو آياته برهان للناظرين يا من هو كتابه تذكرة للموقنين يا من هو عفوه ملجأ للمذنبين يا من هو رحمته قريب للمحسنين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من جل ثناؤه يا من لا إله غيره يا من تقدست أسماؤه يا من يدوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا يحصى آلاؤه يا من لا يعد نعماؤه
سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا معين يا مبين يا أمين يا مكين يا متين يا شديد يا شهيد يا رشيد يا حميد يا مجيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفضل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا قريبا غير بعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد يا من هو أقرب إليه من حبل الوريد سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده بصير يا من هو بحوائج العباد خبير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا ذا البأس والنقم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسب يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا من له البيت والحرم يا من يخلق الأشياء من العدم سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا عادل يا قابل يا فاضل يا فاعل يا كافل يا جاعل يا كامل يا فاطر يا طالب يا مطلوب سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار.